دونك قلت ليه دابا انا بغيت ندير لي زاناليز دكتور، هو يقول لي بدا كيضحك يضحك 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 ويقول لي بحال لي ميدسان نورمالمون هادو بحال هاد لو ستيل هذا كيضيعوا الناس وقتهم، بحال دابا انا مون ريتم دو في. دونك سيتي ان تروك اللي ما عجبنيش. مشيت عند واحد الجينيكولوج وحده اخرى كاينه في غاندي، قالت لي سيري 9 مور رجعي عندي. حتى واحد ما بغى يخليني ندير لي زاناليز، حتى واحد ما عطاني شي ورقه يقول لي سيري اختي لابوغاتوار ديري لي زاناليز، هي نمشيو معايا للخدمه. دونك اون ا تري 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 بيان مانجي. من بعد قلت كنا كنهضروا انا وين كوبين، قلت لها عرفتي شنو بغيت نشوف ان بون ميدسان مي جي با اونفي نبدا ندور على لي ميدسان. قريت في انترنت في دي جروب باللي كاين واحد لو ميديك نحبس لا بيلول هذوك لي 3 موا جو فولي بيان مانجي ا لا ميزون انا ومهدي يكون ان ريجيم اليمونتير. سا فو با دير ان ريجيم باش نضعفو، نو ان ريجيم اليمونتير سا فو دير زعما فالي بيان مانجي، ناكلو سينمون، ناكلو ان بو دو تو مارياج. حبس لا بيلول في الصيف. من تمايا جو فولي فوار ميدسان، بغيت نقول له راني حبس لا بيلول، بغيت ندير دي زاناليز حيت نورمالمون فاش انا كنقرا لي فوروم وداكشي الناس كيقراو فاش كيحبسوا لا بيلول. دونك كيما قلت لكم انا فاش قريت دي فوروم في لوروب وداكشي نورمالمون فاش شي بنت كتحبس لا بيلول كتمشي تشوف ان ميدسان كتقول له راجي اريتي لا بيلول جو فو ان بيبي. انا سيتي مون كا، حبس لا بيلول مي كنت باغا نحبس هاد سنه 2019. صافي من بعد ما ارتحيت حتى جا رمضان. فاش جا رمضان جاتني اون فاتيغ انكرويابل بحال داكشي كامل اللي رجع عليا. حبست لا بيلول في الصيف، حبست لا بيلول في الصيف. سيتي 3 ans ابري لو تمايا بوندون واحد 2 mois et demi ولا 3 mois ونحنا جالسين تمايا زعما صافي حلت من داري مشيت جلست في الصويره. سيتي با بوسيبل بور مو انني جو تومب انسانت في ديك لا بيريود في 2019. دونك اون فان دو كونت جو سوي تومبي. دونك كيما قلت لكم كانت عندي لاله العروسه او ميم طون مع حي البهجه، مع كانوا عندي حلقات في في اي بي، كان عندي لا بوب ديال طاوس، كان عندي قبل قصر الباشا اللي صورت في الصويره. هذيك ديال 9 مور جاي عندي، قلت لها شوفي انا راه 9 مور كنكون خدامه، قلت لها نعاود ناخذ لا بيلول الا بقيت 9 مور. انا ما جاياش ما نعرف منين مي جو فير دي زاناليز بحال الناس. جو فو بوستي مون كور بدي كومبليمون اليمونتير. غير انت زعما تو مو ديريج فيغ كلكو شوز. قال لي لا سيري 6 مور جاي عندي. قال لي شوفي انا تو سكو جو بو تو دير لي زاناليز وي كيداروا مدام جو نو سوي با داكور وداكشي، ولكن مازال الحال. قال لي انت يلا قطعتي لا بيلول راه الناس ما تيحملوش جوست ابري 2 موا من لاغي ديال لا بيلول. قلت له راه جو دي با لو كونترير. نو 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 هي الكومبليمون اليمونتير ديال راسك، هي انت هو مخك هو راسك. سيري كولي مزيان، سيري ارتاحي، سيري سا فا فينير. وانا نقول ليه داكور ميرسي بوكو، مي قال لي راسي عمرني نعاود نرجع عنده، جاني قديم بزاف. الوغ كو الناس يشكروا بدا 2019 وانا خدامه صافي خصني نخدم تو لي جور. واحد الوقيته وليت نقول ما كرهتش شكون كان نهار فيه 48 اور. قلت له جو فيغ دي زاناليز، بغيت نعرف سي تو فا بيان. ما عمري مشيت عند ان ميدسان قلت له بغيت ندير دي زاناليز. جو فيغ دي زاناليز ان فيت جو فيغ ان كونترول، ان فري كونترول في مون كور. جو فوار سكي سباس. انا بغيت شي واحد اللي يقول لي يمشي معايا في هذا الراي هذا ديالي. دونك وقلت له بغيت دي كومبليمون اليمونتير. قال نو. قلت ليه نورمالمون يا دي جون، قلت له ماشي كلشي وي بيان سور ماشي كلشي مي يا دي جون كيديروا دي زاناليز ابري ما تيقطعوا لا بيلول وكيبداو بحال دابا دي كومبليمون اليمونتير زعما. وسورتو انايا كانت عندي اون فاتيغ انكرويابل قبل. من تو فو فيغ دي زاناليز اختي داكشي اللي نديروه دون 6 موا نديروه دابا، ما فيها حتى حاجه. وي نعطيك دي كومبليمون اليمونتير ما فيها والو. il m'a dit non je suis partie voir une autre et elle m'a dit هي لا سيري ورجعي عندي دون 9 mois. سي امبوسيبل. Donc le rythme de vie des artistes des acteurs surtout c'est pas un rythme qui est facile. Donc انا بغيت شي واحد اللي يمشي معايا في لو ريتم زعما il me dirige vers quelque chose, il me dit oui. et mon domaine شتي انا قسما بالله كون ما كنتش انسانت هذا العام كون راني خدامه دابا في شي بروجي. وي دابا كاينه كورونا ولكن كون راني خدامه. فاش نكون خدامه راه سي امبوسيبل تقولي جو في مورغانيزي بوغ لي ليغوم لي فروي بواسون اللحم تو لي جو وداكشي. دونك سيتي زعما الحمد لله سيتي داكشي بروغرامي. دونك فوالا صيف دوزتو
ان ريجيم اليمون زعما او كاو زعما جو طومب انسانت دابا وداكشي وجيتي اون بلان تورناج عرفتي اون 2019 زعما كلكم عارفين شحال جافي من لي بروجي جافي تبارك الله زعما حي البهجه جافي لالا العروسه جافي با بوزوان دو جينيكولوج دونك فاش بغيت نتزوج مشيت عند ان جينيكولوج جوستومون بازيك غير بور مو بريسكرير لا بيلول دونك مشيت عنده انا كنت دايره في بالي غادي ناخذ لا بيلول 2 ans حتى 2 ans et demi دونك مشيت عنده عطاني واحد لا بيلول اللي ما جاتش معايا دوتو جيتي اون تورناج كنت كنصور وعدي دونك خربقات لي مونكو خربقات لي وجهي الوغ كو ما بقيناش كنديروا دي بلون لارج على وجهي باغ الله يفكنا من هاد البلاء يا ربي زعما تري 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 بيانتو ان شاء الله يبقى هادشي غير سوفونير وضروري ليه سبب كما كنت قلت لكم معكم في لي ستوري باش نعطيكم بلوس دو ديتاي واخا بحال دابا نعطيك انا شكرت لك ان ميدسان بوتيتر يعجبك انت انا يعجبني انا انت ما يعجبكش دونك جو دوا فو راكونتي جو دوا فو دوني بلوس دو ديتاي على هذا لو ميدسان اللي كنهضر لكم عليه انا افون لو مارياج ما كنتش كنمشي عند جينيكولوج اي مراه في لا سيتوياسيون ديالي كتكون انسانت وداكشي بزون دو الدعوات وفوق ما تفكروني دعيو معايا سي تري جونتي دو فوتر بار سا بو توش انورميمون الله يجازيكم بالخير وانا كندعي معكم دو النهار راسي ديال ربي كيدير لينا غير اللي فيها الخير اول حاجه هي انني ما عمري ما قلت لكم شكرا بزاف على لي ميساج ديالكم الناس اللي فرحوا ليا وحق الله العظيم كل نهار جو ريسوا بوكو دو ميساج من الناس اللي تيدعيو معايا ما تنعرفهم سا مو في انورميمون بليزير الوغ اليوم غادي نجاوب كاع البنات اللي سولوني عافاك شكون هو طون جينيكولوج مي تيلمون جي ريسو بزاف هاد لا كيسيون هادي j'ai pas pu répondre je me suis dit تنجاوب زعما une réponse collective donc je me suis dit نهضر باش نهضر معكم المهم ما تعطلتش عليكم بزاف اوني لاندي سينون كي غادي مع هاد لو كونفينمون كيما قلت لكم ريستون بوزيتيف ان شاء الله غادي يكون غير الخير نتوكلوا على الله كيما قلت لكم داك لي زامي سالو اخباركم جيسبر كو vous allez bien وعدتكم بهاد لا ستوري نهاراش قلت لكم كوم غادي ندير هاد لا ستوري لو ويكاند والله العظيم ما ساليتش دونك دابا سالي ديالي مع لا بيلول فاش قطعتها درت لي اون شوت دو شوفو درت لي اون فري شوت دو شوفو درت لي دي بوطون في وجهي درت لي اون ديبرسيون الوغ كو منين بديت غراسيال وانايا عندي دي سيرن هكا محفورين كانوا بزاف لي زيفي سكوندير غير انا ما رديتش ليهم البال وكانت كترجعني صفراء دونك خديتها قلت لكم شي 2 ans et demi من بعد بغيت نحبسها جيتي اون تورناج جو مي سوي دي دونك قلت لكم انا كان القرار ديالي زعما انا كنت غادي نتحمل المسؤوليه ديال اي حاجه الا كانت لا بيلول دارت لي شي حاجه وي بيان سور لا بيلول كاين اللي ما كتجيش معاهم كاع اللي كتجي معاهم كل واحد وشنو انا الصراحه كانت تجربه بغيت نبدلها دونك جي ابلي هاد لو ميدسان اللي في التليفون قال لي وي تو بو لا شانجي وداكشي ما عاودتش مشيت عنده خديت اون اوتر خديت غراسيال هذيك غراسيال صراحه اي ليتي بيان بينات لي زعما يافي با الوغ قلت لكم كان عندي ان بروبليم افيك لا بيلول سيتي لا بروميير فوا اللي غادي ناخذها في حياتي فاش خديتها بحال الا فاش كنت كناخذها كنحبس هذوك لي 7 جوغ بحال وجهي كينوضوا فيه دي بوطون اون فوا كنرجعها عاوتاني بحال ما عرفتش كيفاش نفهمكم خرجت ليا شي حوايج في وجهي انكرويابل دونك في لا بيريود ديال عرسي ما حبستهاش 2 موا غير داز العرس effets secondaires mais apparemment كانوا لي effets secondaires وي بزاف ديال البنات قالوا لي واش لا بيلول خايبه واش حقا ما تدير والو داكشي انا ما تنقولش لكم خذوها شحال ما بغيتو بالعكس نتوما خاصكم تشوفوا الميدسان ديالكم مي انا كان القرار ديالي انني نبقى من مور كيما قلت لكم قريت في دي جروب كوم كوا كاين واحد لو ميدسان كي اجي وداكشي واكسبيريمونتي انا جو فولي كيلكان ديكسبيريمونتي دونك مشيت عنده فاش مشيت عنده عرفتي قتلني بالضحك قال لي شي حاجه ما كايناش عرفتي تقولوا ما عايش في هذا العالم انا جو نو سوي با جينيكولوج جو نو سوي با ميدسان مي تيلمون جي لو في لي فوروم راه سي امبوسيبل قلت له عافاك جو فير دي اناليز باسكو جي اريتي لا بيلول جو سي با اون في فاسيل نون سولمون زعما ما كتعيشوش بحال الناس كاملين زعما ما كتعيشوش اون ليبرتي وي لامور ديال الناس زوين بزاف ولكن كتكونوا متبوعين زعما الحاجه الخايبه كتقدر تاثر عليك الحاجه الزوينه كتقدر تاثر عليك حتى هي دونك
au moins pour récupérer. حيت بحال دابا انا كيما كنقول لكم كنهضر لكم على ما كارير، راه جي با اون كارير كي فاسيل بحال دابا الناس كيشوفوك في انترنت، كيشوفوك في التلفازه، كيشوفوك كيقولوا واو لا في اي فاسيل. قسما بالله الا لا في ديالنا سي با اون في فاسيل. لا في